سلم النجاح اكيد اللي كيميزو هو انه فيه التقسيم العادل للارباح، وهذه واحد الحاجة مهمة بزاف بزاف. شنو معنى التقسيم العادل للارباح؟ انني حتى واحد ما كيربح على ظهر الاخر. بزاف ديال الناس كيمشيو كيبداو كيفكروا واش اوريفلام، كيبداو كيهضروا انها هرميه، تقدر تكون حرام، تقدر هادشي ما كاينش نهائيا. علاش؟ حيت انا اليوم دخلت لاوريفلام، هضرت على استعملت ال produit، نصحت به. هادشي كنديروه عامة او لا؟ كتمشي غير تشري شي حاجة كتعجبك، كتمشي تهضري مع الناس كاملين، راه لقيت شريت واحد ال magasin حل جديد زوين. donc فقط انا كنصح ناس بواحد ال produit اللي جربته، ما كنغشهم، ما كنكذب عليهم. والتجارة راه نتوما عارفين ماشي الشطارة تنهضروا عليها، فهي حالة هي الرسول صلى الله عليه وسلم. وعندنا 30% ديال برافو عليك. donc شي حاجة 30% ديال الارباح اللي bien sûr، غير انه خصو يكون واحد النسبة مئوية ديال الارباح اللي هي معقوله. ملي كتكون ما كنربحش 300% ولا 400% اللي كيولي الربح ديالي فيه شك، فانا كنربح فقط 30%. هذه اول حاجة. ثاني حاجه، انا كنصح ناس، كنعطيهم فرصة عمل، ياك؟ والهرمي ديما اللي الفوق هو اللي كيربح، ما كيربحش اللي لتحت. انا الا دخلتك ما عمرك ما يمكن تربح اكثر مني. alors في اوريفلام وعندنا حالات عده، انا اللي دخلتك وانت كتربحي اكثر مني وكتسلقي سلم النجاح على حسب طريقه الخدمة ديالك، على حسب المجهود ديالك. ما يمكنلكش تجلس في الدار ويدخلوا لك الفلوس باش يكون حرام. فهمنا؟ الحرام هو الانسان اللي كيدخل في شي حاجة اللي ما فيهاش مجهود. اوريفلام والله ما خدمتي لا وصلتي، ما فيها لا الا exactement هذيك بالضبط. donc vraiment هادشي اللي كيخليه انه مقبول. سلم النجاح كيف ما تنهضروا عليه، فحنا كنتميو للشركة العالمية للبيع المباشر الجمعيه، وهاد الجمعية ما كتقبلش اي واحد، فما كتقبل الا الناس اللي ماشي هرميين، لان من غير في الدين ان الهرمي حرام، ففي امريكا وفي اوروبا فالهرمي ممنوع كنظام، فما كيقبلوش اي شركة تدخل لهاد الجمعية الا الا كانت 100% بيع مباشر، ما فيهاش شي حاجة استغلال ديال الاخر، لان الهرمي فيه استغلال ديال الناس. d'accord. من بعد اللي مهم في سلم النجاح انه كيركز على مجموع المبيعات وعلى كل واحد فين وصل. شحال ما وصلتي، كل ما خدمت، كل ما كنتسلق سلم النجاح. باش تكون عندكم mandat من اوريفلام، السر كاين في انكم تعرضوا الفرصة على ناس اخرين وتسجلوهم معكم، سواء كانوا عائلة او اصدقاء او من نفس المدينة فين ساكنين او من اي بلاصة في المغرب، وحتى في بعض الدول خارج المغرب. هاد الناس اللي غادي تسجلوهم حتى هما بدورهم غادي يسجلوا معاهم ناس اخرين. هاد الناس كلهم كيكونوا مجموعة، كلما كبرت كتكبر معاها ال mandat. باش تفهموا هادشي مزيان خليونا نديروا امثلة. المجموعة ديالك فيها 6 الناس، يعني انت ولا انت زائد 5 ديال الناس سجلتيهم انت، ou bien سجلوهم الناس اللي مسجلين معاكم. الى كل واحد دوز على الاقل 100 نقطة كتكوني وصلت للمستوى ديال 6%، يعني كيكون عندك واحد الربح او la remise اللي كيبدا من 150 درهم. المجموعة ديالك وصلت ل 12 واحد، غادي تكوني وصلتي للمستوى ديال 9%، يعني عندك واحد الربح او la remise اللي كيبدا من 400 درهم. المجموعة ديالك وصلت 24 واحد، غادي تكوني وصلتي للمستوى ديال 12%، يعني manager كيولي عندك mandat اللي كتبدا من 20,000 ريال زائد سفريات داخل المغرب. المجموعة ديالك وصلت 40 واحد، كل واحد دوز على الأقل 100 نقطة، كتولي في المستوى ديال 15%، يعني manager زائد mandat اللي كتبدا من 40,000 ريال زائد سفريات داخل المغرب. المجموعة ديالك وصلات ل 66 واحد، كتولي في مستوى 18%، يعني manager، كتولي عندك واحد ال mandat اللي كتبدا من 70,000 ريال زائد سفريات داخل المغرب. المجموعة ديالك وصلت 100 واحد. ملي كنقول 100 واحد راه ما كنقصدوش انك سجلتي بوحدك 100 واحد، وانما تقدري تسجلي غير 5 ولا 6، وكل واحد منهم حتى هو يسجل 5 ولا 6. وهكا شي كيسجل شي والمجموعة ديالك كتكبر. الا كل واحد دوز commande فيها على الاقل 100 نقطه، المستوى اللي وصلتي ليه هو 21%، يعني senior manager. ال mandat ديالك كتولي فيها 120 الف ريال فما فوق، زائد سفريات داخل المغرب. ابتداء من هذا المستوى 21% كتولي مؤهل لل titre ديال directeur، وكيبداو ارباح وامتيازات منهم شيكات زائد سفريات داخل وخارج المغرب. قبل ما نختم الفيديو ديالنا كاين بعض الملاحظه: 6%، 9%، 12%، 15%، 18%، هادو راهم مستويات في اوريفلام والنسب اللي بيهم كتحسب ال mandat الشهريه: manager زائد senior manager زائد directeur، والقاب اخرى غادي نشرحهم لكم ان شاء الله بالتفصيل في الفيديو المقبل ديال سلم النجاح. الامتيازات اللي غادي تستافدوا منها وانتم مستشارين مع اوريفلام: الربح المباشر، كذلك راتب شهري اللي كيبدا من 20,000 ريال حتى المليون، كذلك سفريات داخل وخارج المغرب في أفخم الفنادق، زائد les chèques. مع اوريفلام أول حاجة كنربحها هو الربح المباشر. أشنا هو الربح المباشر؟ مباشرة بعد تسجيلك في شركة كتولي مستشار معتمد وكتستافد من 30% من كل منتوج بعتيه. مثال، كل منتوج ب100 درهم بثمن شركة كيخلي لك 30 درهم ديال الأرباح الفورية، وكيعطيك نقاط اللي كيخول لك الاستفادة من la remise اللي غادي تطور وتولي mandat شهرية، كيف غنشرح لكم إن شاء الله في الفيديوهات اللي جايين. 3 الأشهر الأولى من بعد تسجيلك في اوريفلام كتستافد من هدايا برنامج ترحيب les packs de bienvenue غير بثمن 49 درهم، ثمن اللي هو رمزي، بشرط دوز على الأقل 100 نقطة كل شهر. الإشارة فقط، 100 نقطة ماشي هي 100 produits بالنسبة للناس جداد اللي مازال ما عارفينش شنو هي 100 نقطة، بل كل منتوج أو لا كل produit عنده نقاط ديالو في لائحة الأثمنة. تسجيلكم في اوريفلام كيخول لكم الاستفادة من العروض والتخفيضات اللي كدير كل شهر، اللي تقدر توصل حتى ل 80% على بعض المنتوجات.